السلام عليكم، كديروا البنات؟ بخير، لاباس عليكم؟ بالصحة جيدة ان شاء الله. وباش ما تمنيتو في هذا العام الجديد ان شاء الله، الله يطول عمركم، الله يسهل امركم بناتي، والله يفرحكم. واللي عندها شي امنية نطلب الله سبحانه وتعالى الله يفاجئها عليها. واليوم عندنا بسم الله ونتوكلوا على الله والنبي رسول الله الفال ديال الحنطيه ان شاء الله. الله يسمعنا اخبار الخير. بسم الله ونتوكلوا على الله. المهم عايشه السودانية، مرحبا. الحنطيه زهرها العتبة ديالها. بسم الله تيسير الله، بسم الله يا ربي يا ربي. الحنطيه صفي نيتك بنتي وسمعي الفال ديالك. بسم الله بسم الله بسم الله، وصفي النية ومرحبا. بسم الله طلبوا الله العتبة ديالك الحنطيه، فالك وتخمامك، ونطلبوا الله يكون خير. ها الحنطيه خرجت. بسم الله نطلبوا الله سبحانه وتعالى. بسم الله نسرحوا بناتي ونتكلموا معاكم ان شاء الله. صفوا نيه وصلوا على النبي وطلبوا تسليم ومرحبا عند الميمه السودانية، الميمه الحنينه. بنات الميمه، بنات رجال الله مرحبا. واللي ما عندهمش رجال الله كلشي زين الحمد لله، كلشي زين مرحبا. وصفوني يا بناتي وسمعوا الفال ديالكم، ونتمنى لكم الخير والربح والتيسير ان شاء الله يا ربي. الله يوفقكم، الله يسهل امركم. بسم الله ونتوكلوا على الله والنبي رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. الفال الحنطيه خرجت هنا العتبة الاولى، الفال اللي هي مشموته ومغيره في العتبة ديالها، مزموته قلبها مزير. هاد الحنطيه بنتي القصيرة مربوعه القد اللي هي مطلقه بدون اطفال، اللي كتقول لك واش عندي زواج ولا ما عنديش. عندك بنتي، عندك الخير، داز عندك شمته، داز عندك مشاكل، داز عندك غيار، داز عندك سحر، ودرتي على ما اظن درتي التباطيل الحمد لله، كلشي الله ييسر لك الله فيه، ما عندك حتى شي حاجة الحمد لله. غير شوية كتقولي راه عندي العكاس، عندي هادي عندي هادي، ما عندك غير رحمه الله. ديري الشبه والحرمل والفيجل، سمعيني يا بنتي، الشبه والحرمل والفيجل وشوية ديال الحبة السوداء والقزبر حبوب، سمعيني مزيان، وغادي ديريهم جماعة وتبخري بهم بالاثنين والخميس والجمعة مع الوقفة، وربي غيسهل طريقك. راك قلبك مزموت ومازال عندك واحد الطريق بعلا من الفرح، ومازال غيكون عندك واحد الزواج، لان داز عندك مشاكل وقهره والعين والتابعه وسحر، ولكن الحمد لله لا درتي شي حاجة راه ربي سهل فتح لك بيبان الخير. غادي يكون عندك علام الفرح، وغادي يكون عندك زواج، ومازال تفرحي وتزهري، ومازال يكون عندك الخير، ومازال يكون لك الثاني قبل الزواج الثاني احسن من الاول ان شاء الله. ما تخافي حتى حاجة، ديري هاد التباطيل اللي قلت لك من الاثنين مع الظهر والخميس والجمعة، 3 ايام في الاسبوع تبقيها، والحمد لله راه غادي يكون الخير ان شاء الله، وغادي يكون الزهر، ومازال تفرحي، ومازال ربي يسهل امرك، ومازال يكون عندك خير كبير ان شاء الله. وراكي مهمومه ومقلقه ومغيره ومديومه، وداز عندك بكا وشمته وتغيار، ولكن الحمد لله كلشي الوقت غتصفى، الله يسهل عليك بنتي. كنشوفوا الحنطيه كذلك اللي هي حنا كنتخابلوا في الحساب بناتي، فاش ما كنطقوا مرحبا، سمعوا الفال وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. نشوفوا الحنطيه اللي هي مألمه ومزموته وقلبها عامر ومريضه ومألمه، بعض الخطرات كتعكس حتى الشقة. هاد السيدة عندها ولاد، هاد السيدة قلبها مزموت، هاد السيدة مرونة في دارها، هاد السيدة عندها الغيار، هاد السيدة متبوعات من الاهل ديالها، شي ناس اللي كيكرهوها، واش العائلة ديال المهم الناس قرابين ليها كيغيروها وما فيهمش الخير، وخا كانوا معاها وشربوا معاها ونعسوا فراشها، ولكن انت راه عندك المس بنتي، وعندك المس قوي، وعندك صحاب الكحل ميمون سلطان قناوه. حاولي تنقصي الكحل بنتي وعطية الصواب ديالهم، وديري البسيسه في الدار. كنقول لك ديري البسيسه في الدار، ديريها بالخميس بالليل، البسيسه في الدار ان شاء الله، ديريها بالخميس وديريها انت ساكته وعلى وضو نقية، ومنين تجمعيها لا كنتي كتعرفي تجمعيها البسيسه راه كدار بالليل، وكديرها في القناة ديال الدار وانت ساكته، وكديري عود القماري وكديري شوية الحليب في زليفه وديري شوية الزهر. وربي غادي يكون عندك الخير ان شاء الله. وداك الشيء اللي وقف لك في منام الله سبحانه وتعالى، واحد الرؤية غادي تشوفيها، غتشوفي واحد الرؤية ان شاء الله بالخير. راكي مريضه وعندك المس، شادك عيشه وشادك حمو وسلطان قناوه ميمون، غتشوفيهم. الا كنتو كتعطوا الصواب كملي صوابك، ما كنتيش كتعطي الصواب ولا ما بغيتيش هذاك الشيء بنتي كيبقى غرضك وشغلك. ديري المسائل في العتبة ديالك، الحليب والزهر كما كنقول لك، والبسيسه بالخميس الخميس، ونطلبوا الله يطلق سراحك، حيت هما كيبغوا الصواب وحنا قلنا لك هادشي خفيف، ولكن طلبوا الله الغلبة من عند الله سبحانه وتعالى. راكي مغيرة ومزموته وتشمتي ومعصبه ومريضه وشربتي دواء ديال الطبيب ومشيتي للطبيب وعاودتي الطبيب، ولكن مألمه حتى الظهر ديالك والبطن ديالك كيحرقك، وعارفه عندك المس وكتباتي تشوفي واحد الرؤيات في شي شكل كيخلعوك ومغيره. انا كنطلب منك ديري هادشي لان عندك المس قوي، عندك المس سبابك فقصة، سبابك شمته تشمتي فيها، والشمته اللي تشمتي من الاقارب ماشي من البعيد. ديري هاد المسائل، الا ما درتيش هاد المسائل وما نجحتش لك القضية نطلبوا الله حنا الله يطلق السراح الجميع. عطيت الصواب الميمون وحمو وعيشه، هادو ثلاثة اللي عندك رسميا. درتي هاد المسائل اللي قلت لك بالخميس وجاب الله الشفاء، هادشي اللي كنطلبوا الله سبحانه وتعالى. ما ربنا حنا كيكون الخير في القليل ماشي في الكثير، ونطلبوا الله الشفاء غير في حاجة بسيطة. كنشوفوا مثلا ان شاء الله يكون خير، نشوفوا واحد السيدة كتقول لك عندي سافر ولا ما عنديش مسافرة، ولا باغا تسافر ولا باغا تشد الطريق ومعكس ليها الوريقات وطالع ليها الدم، وكتقول لك انا ما عندي زهر وما عندي سويتي وبغيت نمشي، عندها علاقة بيني وبين واحد السيد، وقع لك خصام ونقاش وترونتي وقلتي ما عندي زهر، يمكن عندي سحر، يمكن عندي هذا. ما عندك حتى حاجة، عندك رحمه الله. هو هاد السيد اللي هضروا كلام بينك وبينه على طريق راه مرون وعنده مشاكل ومازال يتكلم معاك، مازال يكون علام الفرح وكنتكلم معاك، مازال تكون عندك طريق ومازال يكون عندك علام الفرح ومازال تفرحي وتوصلي الامنية ديالك اللي في قلبك. ما تبقاش مقلقة وما تبقاش مغيرة، ربي غيسهل امرك وغيفتح لك بيبان ديال الخير، وغادي يكون عندك واحد الزهر طالع تبارك الله الصلاة على النبي. والسيد اللي مغيرة عليه ومشموته وباكيه مازال تكون بينك وبينه هضره وكلام بالفرح وبالزهر ان شاء الله يا ربي. طريقك مسرحه ان شاء الله، نطلبوا الله سبحانه وتعالى الله يفاجئها عليك. راه الخير قدامك والرزق قدامك، وحتى الفلوس كتكون عندك بين يديك وكطير. ولكن حاجة وحده كنقول لك، ما تبقيش تعاودي اسرار مرارا. كانت بينك وبين واحد الشخص شي كلام، ولكن ما بقاش بينك وبينه لا علاقة لا هذه لا ديك. من الاحسن ما فيهش الخير وقلبه ما مسلمش، ما عندك ما ديري به. انا كنقولها لك راه حينطي. ومازال غادي يكون عندك واحد السيد اللي هو سمراني شوية، غادي يكون عندك علام الفرح والزهر والخير، غادي تفرحي وتزهري ان شاء الله، ونطلبوا الله يكون خير. شوفوا الحنطيه، بسم الله بسم الله يا ربي، نطلبوا الله سبحانه وتعالى. بسم الله بسم الله تيسير الله، بسم الله. سمعي يا بنت الحنطيه، نطلبوا الله ولا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله تيسير الله جهد الله رسول الله. بسم الله بسم الله، نطلبوا الله وجه الله. الحنطيه سمعي فيها لك بنتي تسليم. اللي باغا تشري العتبة غادي يكون عندك علام الزهر. الحنطيه ناوية تشري العتبة غادي يكون عندك علام الزهر. بسم الله. الحنطيه غتشري العتبة بعلام الزهر وكتقولي باغا نتسحب والو، باغا من العتبة للعتبه وتقهرت، وهاد العتبة تابعه للمشاكل وما هانياش فيها، اللي هي حنطيه. ما عجبكش العتبة اللي فيها وكتقولي انا بغيت نشري وبغيت ربي يسهل عليا، وراكي مألمه ومشموته وبينك وبين راجلك ووليداتك ومغيره وداس عندك المشاكل، وقلتي بغيت غنبدل العتبة. العتبة غادا تكون بعلام الفرح وغتكون بعلام الزهر، ومازال غتكون شي فليسات بين يديك، وغادي يكون خير بين يديك. ومازال واحد السيد راه شوية مقلق واناني ونفخه وما كيرضاش، غادي يطوع بين يديك من عند الله. وواحد السيدة كتدعي معاك بالخير، الله يوفقك. وعندك شي حد في وليداتك اللي هو مريض، غادي يكون عنده طبيب، مرض ديال الطبيب، الله يجيب الشفاء. شي حاجة بسيطة ماشي شي حاجة خايبة، وربي غيسهل امرك ان شاء الله بنتي اللي هي ناوية على العتبة. بسم الله. الحنطيه سمعي فالك الخير كاين، العتبة كاينه، راه غتكون عندك عتبة وكتسناي شي فليسات ولا سلف ولا شي حاجة، غادي يكونوا شي فليسات شي بركة بين يديك، غادي يسهل الله وغادي يكون خير. راه دازو عندك دموع وداز عندك تقليقه على العتبة ديالك، ولكن غتزهري على العتبة وغادي يكون خير ان شاء الله. وعندك واحد الزيارة يمكن كتزوري شي والي من اولياء الله سبحانه وتعالى، زوري شي والي وهزي ليه شي مرفوده صدقيها ولو غاتو بخضر، شي والي من اولياء الله هزي شي مرفوده وديها، لانك انت الا مشيتي للسيد كتسادات اولياء الله كتلقاي الراحة ديالك، لانك انسانه مؤمنة، انسانه بنت الشرفة، انسانه بنت الجواد، انسانه قلبك ابيض، انسانه اي حاجة كتشد فيك، العين كتشد فيك، السحر كيشد فيك، التابعة كتشد فيك، وزهريه. كوني على يقين بان هاد الحيط ديالك كنتكلم عليه زهريه، ربي غيسهل امرك وغادي يكون عندك خير. عندك والي من اولياء الله الصالحين، الا عندك شي كتان شريه جديد ماشي قدم صدقيه، صدقيه في سبيل الله، ما شريتيش ديري واحد الطبسيل ديال كسكسو وصدقيه. شي والي من اولياء الله ولو يكون بعيد منك اعطيه الطبسيل ديال كسكسو للصبيان، اعطيهم للصبيان، ماشي تعطيهم الناس كبار، اعطيهم الصبيان ياكلوا كليهم تتشبعيهم، عندك اجر غيتفتح لك باب ديال الخير وغادي يكون عندك الزهر. ودايز عندك شمته ودايزه عندك تقليقه وقلبك مزموت، وكاين الساعة اللي كيطلع لك بحال ال tension، يمكن عندك ال tension ولا مرض السكر الله اعلم، ردي بالك ما تبقاش تعصبي، انا كنوصيك. وعندك شي حد في شبابك الله يشافيه غيكون عنده شي حاجة ديال الطبيب، ولكن غيجيب الله الشفاء والخير ان شاء الله. تزمتي وتقلقتي وترونتي روينه خايبة، ولكن الحمد لله غادا تفاجئ الامور وغادي يكون الخير ان شاء الله، وغادا توصلي بنتي ما تخافيش ان شاء الله بجاه الله ورسول الله. كنشوفوا الحنطيه اللي عندها علاقة بينها وبين واحد السيد مقلوب اللبس، كتقول كان معايا في حال ولا في احوال، ما بقاش هو هذاك. هاد السيدة بنتي مزوج، اولا مزوج عنده مرا اخرى، وهاد السيد راه قلبه مزيان وحنين، ولكن عنده سحر بينك وبينه اللي كاين الساعة كيكون معاك في الطريق وكيرجع الطريق. ديري ليه التباطيل الا عندك الصورة ديالو، ولا درتي التباطيل بنتي راه غادي يتجمع لكم الشمل ديالكم، لان عنده سحر وسحر بينك وبينه. كنقول لك هاد السيد اللي هو مقلوب اللبس، سمعي كلامي اش كنقول لك، اللي غادا تكون خير بينك وبينه، غتكون فرحه وغيكون زهر، ولكن ديري التباطيل. الا ما درتيش التباطيل راه كاين واحد العكس ولا واحد السحر اللي هو السحر الاسود بينك وبينه، بحال الشغل ديال الثقاف، بحال المخاصمه، بحال ما تلاقاوش. انا كنقول لك الا درتي شي تباطيل مزيان، شي حاجة اللي هي grave حارة، راه ربي غيجمع شملكم ان شاء الله. كنشوفوا كذلك واحد الحنطيه، حنطيه اللي هي مألمه بزاف، وكتقول لك ما عندي زهر، ما عندي سورتي، ما مقلقة مغيرة، وهي مربوعه القد، ما عندهاش الزواج، ما عندهاش بنتي. عندك ميمون سلطان قناوه، كي بغيتي كي ما بغيتيش، انا كنتق، انا غابوها ليا وكنقول عندك ميمون معرض لك في الباب ومقلقه، وكتبغي تجلسي وحدك حدوديه، ما كتبغيش هضره الواحد، وانت انسانه معقولة ومزيانه، وبعض الخطرات كتكوني تصلي، وبعض الخطرات كتجيك بحال العجاز، بحال كتوقفي من الصلاة، لان عندك المس، والمس عندك هو السوداني ميمون، ولا بدا ما تعطيه نصيبه، كي بغيتي كي كرهتي، انا كنتقابوها ليا، كيبقى شغلك هذاك، وربي غيسهل امرك ويفتح لك الخير ان شاء الله. رزقك وزهرك ان شاء الله غادي يكون طريق ماشي في المدينة اللي ساكنة فيها، غادي يكون عندك خير وغادي تكون عندك بركة، ولكن ماشي في المدينة، لان داز عندك شمته، وشمته مع ذكر وما بقاش معاك، ولا كان عقدك بالزواج وتخلى عليك. واي واحد كيدوي ولا شي حاجة اللي كتكون علاقة كتقول ديال الزواج وكذا، في الاخر هضره وكلام والصح ما كاينش، لان عندك المانع. هاد المانع الا ما حيدتيش بنتي راه غادي تبقاي هكا، لا حيدتي راه غادي يكون عندك الزهر، ومازال توصلي، ومازال يكون عندك علام الفرح، وغادي يكون الخير ان شاء الله بجاه الله ورسول الله. كنشوفوا الحنطيه كذلك اللي مهمومه وباكيه مزيره، وعندها المس، باقا عازبه، عندها المس وتشمتت بينها وبين شي واحد اللي عطات النية وصفات مع النية، وفي الاخر غدرها. بنتي عندك حمو، والا ما زولتيش حمو وعطيتيه نصيبو ما يطلقش لك الباب، راه ربي غادي يفاجئك، راكي مغيرة وانت بنت الجواد، وعز عليك البخور الزين، وعز عليك الحاجة الزينة، وعزيز عليك الروايح، وعزيز عليك النقا، ولكن بنتي راكي بنت الجواد. حنا طايحين عندي تسليم بولاد الجواد، الله يجعل ربي يطلق السراح الجميع، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يكون خير. بسم الله تيسير الله. بسم الله يا ربي، نطلبوا الله سبحانه وتعالى. مرحبا مرحبا عند الميمه، الميمه عيشه، عيشه يا عيشه، عيشه القناويه. بسم الله بسم الله، تسر الله. بسم الله. هاك الحنطيه، سمعي فيها بنتي الحنطيه. اللي عندك شي قلم كتصايبي عند مول القلم، سبوب كتصايبي سبوب عند مول القلم، كتقولي واش كاين شي خير ولا ما كاينش. بسم الله. سمعينا الحنطيه، كديري شي سبوب عند مول القلم على شي مشكل عندك وشي حاجة راه باكي عليها دموع ومألمه بينك وبين واحد السيد، غادي يكون علام الفرح على هادشي اللي كديري. الله يكمل عليك، الله يكمل عليك. راه كتجيك واحد الزمته بنتي في قلبك وكتروني، ولكن ربي غادي يفاجئ لك. يعني اللي كتخدم عند مول القلم كتصيب شي حاجة ديال المحبة، راه غادا توصلي بالنجاح وغادي يكون الخير وغادا تفاجئ عندك الوقت، لان واحد السيد غدرك ولكن غادي يرجع لك، ما تخافيش. انتي كتقولي واش غتشد فيه شي حاجة ولا ما غتشدش، لان كي دايرة المحبة غادي يكون هضره وكلام وغادي يتصالح معاك وغادي يكون خبار مع نجوم الليل، والسيد غادي يعاود لك في اللي قلبه. وحاجه وحده كنوصيك الحنطيه، ما تبقاش تسوليه مالك، علاش قطعتي، علاش مشى. انسي المشاكل، لوحيها وراك، خليه هو يدوي اكثر من اللي دويتي، ما تبقايش بحتيه على الماضي، حيت هاد السيد اللي كدوي معاه مشكاك وما تبقايش بحتيه، وكيشك في السحر وكيشك في اي واحد جنابو كيشك فيهم. انتي كتبداي تعطيه شي اسئلة اللي كتخليه يشك فيك. لا، وعاد حاجة اخرى كنقول لك بنتي، ما تبقايش تعاودي لاسرارك الناس، ما تبقايش تعاودي، لان كاين الاسرار اللي كتوصل ليه. ما تبقايش تيقي في راسك وفي جيبك فقط وفي والديك، من غيرهم ما تثقي في حد. انا كنقولها اللي بغاني بغاني، اللي ما بغانيش بخاطره. قليل اللي كتكون صديقه معاك زوينة، قليل، كنقولوا ديك حتى 10%. ما بنادم كلشي القليل اللي كيكون مزيان، حنا ما كنشاركوش كلشي. راه غادي يكون عندك علام الفرح وغادي يكون عندك علام السهر، وراه غادا توصلي ان شاء الله وغادي يكون عندك الخير. وهاد السيد راه كان عندك نقاش وكنتي مشاركة معاه ورقة الحرام لا حياة في الدين، كنتي كتخرجي معاه وكتدخلي معاه شي عتبة بينك وبينه، وانتي قلتي تشمت وضحك عليا. ايه ماشي ضحك عليك، ايه، لان الرجالة كاين اللي كيقضي حاجته كيمشي. انا كنجيكم التفاصيل. الانسانة اللي هي بنت لاله مولاتي تخرجي ظهري ولكن جمعي حزامك، ديري 7 الحزامات، حينتي الا باش هاد السيد اللي غادا تخرجي معاه وانت غادا تمشي معاه وتقصري معاه ويجي ياخدك، راه شبع من الزنقة. حنا كنقولها بالتفاصيل ما كنسكتوش. زيري الحبل، هاد السيد راه راجع ليك وغتكون هضره وكلام وغادي يكون الصلح، ولكن زيري راسك وكوني ثقيلة وما تبقايش تعاودي الاسرار وما تبقايش بحثي فيه، لانه هو اناني ما يبغيش اللي يبحث وهو مطور، ما ديريهاش به. ولكن الصلح كاين ان شاء الله، وكاين عندك شي ورقة ديال طابله المخزن غتزهري عليهم، غتصيبي شي حاجة، غديري شي حاجة، غادي يكون عندك علام الفرح. ولكن فايت عندك كان عندك شي مشكل، شي وريقات ولا تعكست لك شي حاجة الله اعلم، ولكن غادا تزهري عليها ان شاء الله وغادي يكون خير. وواحد السيدة كذلك اللي هي مزموته مقلقة بينها بواحد السيد، كتقول لك واش غياخذني ولا ما ياخذنيش، حيره واش غياخذني ولا ما ياخذنيش. غادي ياخذك ان شاء الله وغادي يكون صار، ولكن خصك تصبري شوية الله يرضي عليك، ولا بدا لك من الصبر غتصبري، لان هذا السيد هو مزيان ومعقول وجمع مع احبابه، ولكن احبابه رفضوك، لان فايته كانت عنده وحده وقع ليه مشكل بينه وبينها، ومو انا كنجيك بالتفاصيل، امو بحال خافت كتقولي شكون هادي، ياك ما دارت لك كذا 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 كذا. السيد ما عليه والو، ولكن حبابة مرة اللي رافضين ليه، وهو راه عطاك بالكفا، تخاصم معاك، ما تلوميش، راه عنده سحر ديال حبابة، بغى يزوجوه بالانسانه اللي كيبغوا حبابة ماشي انتي. ولكن الا جريتي يا بنتي غادا توصلي، ما جريتيش راه ما عندك لا زواج معاه ابدا نهائيا. هو الاختلاف كاين، وانت باكية دموع وعاطيك بالكفا. وحاجه وحده، كاينه واحد السيدة كتجيهم ولا اختو ولا شنو عندها شباب صغير، ديري منها البال، ديري منها البال مزيان. الا كتعرفيها ديري عندها شباب صغير، لان ما كتبغيش لك الخير. ومازال عندك الخير، ومازال عندك شي حاجة بغيتي ديريها ديال المحبة، غادا توصلي بالنجاح وبالقبول، وغادا توصلي. الا جريتي غادا توصلي، ما جريتيش ما غتوصليش. انا كنقولها والله اللي كيعلم. كنشوفوا واحد السيد اللي هو كنهضروا كلام معاك انتي، ولكن انت بعض الخطرات كنتي كتخرجي هوك وتمشي هوك وتمشي هوك وتمشي هوك. حنا ما نقولوش هاد السيد داز عندك مده هذه ماشي دابا، وغادي يبغي يرجع معاك الصلح، ولكن كنوصيك هاد السيد حنطي وعامر الكتاف وطويل، ما فيش الخير، من الاحسن ما فيش خير، لان عنده امراة مزوج. الا ما قالهاش لك انا نقولها لك، عنده امراة كان عنده مشاكل بينه وبين المراة، عنده امراة مزوج. الا قال لك عزري كذب عليك، هذا داز وغادي يرجع يدوي معاك، ولكن ما فيش خير. انا كنوصيك والله اعلم بنتي، وهذا هو حساب الحنطيه. وطلبوا تسليم الميمه لاله عائشة السودانية، والله يجعل ربي تفتح لكم ديال البيبان الخير، وهي راه حنينه وما كتخلى حتى حد. وكنطلب الميمه عاونوها بالليكات وشجعوها، الله يرضي عليكم، ومع السلامة عليكم.